السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنشوفو في هذا الفيديو المراحل ديال الفيشي ديال جي اس تي مارشي. دونك في هاد البارتي غنشوفو l'écran اللي عندنا هنا فيها ديتاي سويفي، عندنا لي لون، عندنا البوردورو، عندنا لي زاتاشمون، عندنا لي ديكون، لي لتر، وعندنا لي سيتياسيون، عندنا جي او تي، عندنا عندنا جيستيون دو ريفيزيون دي بري. وهادي هي لابارتي ديال الانجليز. عندنا لو سويفون هي فاش كاين هاد القضية ديال لو شيفر دافير لو سويفي ديالو. دونك هنا كيعطينا لي موا لي عندنا، دونك كنمشيو للرياليزاسيون. إلا درنا بلوس دونك كيعطينا لو موا سويفون 5 واحد باغ اكزومبل، هنا عندنا حتى لو موا 4. دونك إلا درنا بلوس راه كيعطينا لو موا 5. كنديرو ابليكي، دونك كيجبد لينا هاد لي زانفورماسيون من البوردورو دي بري، وكيعطينا لي نومبر ديال شحال عندنا في المارشي. هذا هو ديال المارشي. عندنا لي لو سويفي ديال ان موان 1. عندنا هذا ديال شيفر دافير كوميلي، هنا نقدرو نموديفيو اولا نقدرو نسيزيو لا كونتيتي دو موا. الى سيزينا لو شيفر كوميلي مثلا نديرو 70، راه كيتزاد كيعطينا شحال هو كونتيتي دو موا. اولا الى سيزينا لا كونتيتي دو موا، مثلا هنا درنا ناخدو مثلا باغ اكزومبل نديرو 50. الى درنا 50 كيزيدها لو شيفر كوميلي. دونك كيكون لنا هنا، وهنا كيعطينا لو ديرني ديكونت شحال كان فيه. وهنا كيعطينا كونتيتي اف ا او اللي هي لي كونتيتي فاكتور. دونك في الاخر اون فوا درنا اكتواليزي ولا اكتواليزي هاد لا فونيتر، كيعطينا المونطون دو مارشي، كيعطينا شحال هو البورسونتاج ديال ان موان 1 هاد الكومول ديال هاد لو موا، وكيعطينا مونطون رياليزي هاد لو موا شحال هو البورسونتاج ديالو. هنا عطانا زيرو حيت لو شيفر صغير. نورمالمون خصنا الى زدنا هنا، الى درنا هنا باغ اكزومبل ناخدو مثلا هنا 7000 هنا. دونك الى درنا اكتواليزي راه غيعطينا هنا لو شيفر دو موا غيطلع. اوكي دونك غنديرو فيرمي. و فان دو كونت راه الى درنا اكتواليزي هاد لا فونيتر دونك غيعطينا حتى لو موا 5. دونك كيعطينا هاد ريكاب. هنا نقدرو ندخلو بار، كنشوفو هنا ميمكنش ليا نموديفيو سي جوست باش نفيزواليزيو. هنا كيعطينا شاك موا كيعطينا لونغلي ديالها و لي فالور لي سيزون. بحال دابا هاد لو موا 5 يلاه سيزينا راه هو عطا لينا هاد لا زون، وغيعطينا واحد الريزومي في هاد شحال هو المونطون ديال رياليزاسيون، شحال هو البورسونتاج ديال لافونسمون ديال الرياليزاسيون. وهنا كيعطينا باغ اكزومبل لو موا شحال هو البورسونتاج ديال لافونسمون 2%، في لو موا 2 سي 6، في لو موا 3 سي 52، في لو موا 4 عندنا 4%. دونك هنا كيعطينا شاك موا شحال هو البورسونتاج بروبورسيونيل للمونطون ديال المارشي. ولكن في الاخر هاد لا زون بحال دابا هي سي لا 85، يعني وصلنا 85 في البورسونتاج. دونك هذا هو. وإلا بغينا نرجعو الريكاب حتى في الطابلو دو بور ديال هاد المارشي راه كيعطينا شحال هو شحال هو الرياليزاسيون، وهنايا كيعطينا شاك موا شحال هو البورسونتاج ديالو. ولابليكاسيون راه فيها بزاف ديال بحال دابا لي زوردر داغي لي غوبريز كنديرهم كيكونوا هنا في هاد لا زون. لاجوندا هي هادي، لي كوسيون ديفينيتيف كيكونوا نقدرو نسيزيوهم هنا. لي لو إلا عندنا بليزيور لو، شاك لو كنسيزيو لي زارتيكل ديالو. فوالا لي زاتاشمون كنسيزيوهم هنا. لي ديكونت كيكون هنا هاد لي بوطون ديال بلوس كنزيدوهم. دونك إلا بغينا مثلا هاد الديكونت نديرو دوبل كليك كيعطينا شحال كاين فيه ديكونت. ونقدروا ميم نخرجوا هاد الديكونت نصيفطوه للاكسل. دونك سي فيش اكسل، دونك يتفتح لينا في الاكسل.
فوالا هذا هو المارشي كيعطينا تو سكي دونك هذا في لا بروميير باج هادي لا بروميير باج ريكوبيلاتيف كيجيب لينا لي زانفورماسيون اللي عندنا في لابليكاسيون كيجيبهم لينا ليكسل يعني ما كنحتاجوش باقي نسيزيو ديريكتومون في ليكسل سوف دي ميزون باج ديال ليكسل دونك كنسوفغارديو هاد وكيعطيها النيميرو كيحطها في الريبرتوار عندو في لابليكاسيون لو دوسي ديال لابليكاسيون عندنا لي ليتر لا ميم شوز لي ليتر نقدرو نجينيريوهم دي سيتياسيون بارلو هنا كيعطينا دي سيتياسيون غولاتيف البيمون ديال لي ديكونت دونك info révision des prix normalement c'est en phase de développement révision des prix la même l'application de révision des prix répond à les barèmes la mise à jour des barèmes donc la mise à jour des barèmes sous forme les formules la génération des formules في هاد la zone هي اللي غنديرو فيها la génération ديال la révision des prix غنزيدو des boutons pour simplifier la révision des prix تكون intégrée في هاد l'application donc هنا par exemple كنافيغيو هنايا pour نشوفو لي مارشي لا ليست ديال لي مارشي في هاد la zone وكاين لي زارتيكل هادو لي زارتيكل كنسيزيوهم هنا سي كيكون لي زارتيكل و لونيتي ديالهم دونك دونك هادو هما اللي كاينين هاد لي شوز اللي كاينين في هاد لابليكاسيون ديال لي مارشي و دونك نقدرو نخرجو الفيش ديال المارشي في هاد لازون كتعطينا بحال هكا نقدرو كيعطيها لينا فيش دو سويفي chaque décompte, le montant dialogue, l'avancement, le délai de la gestion des délais, la gestion des ordres de service et ainsi de suite. وشكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.